لابس لي الناديري بضوافرها وشعرها. شني شورك تكلم فيا قدام الباب؟ ثواني يا راجل، ليك وحشة ما عاد شفناك. شباك شباك سوسو بين يديه. بطاطا واقفة لين داب. زيدي يا دهتي زيدي. نجم اخر اخبار بنتهم وامشي عرس. الضيافة بعيد مجهودك لحمة. حاصل فيكم. الله، قصدك واخيرا بنسافروا. انا من توا نقول لكم انا من قامز بحد الروشن. بري راجلك يسفرك ويقعمزك بحدا الروشن. راجلي ما يقصوش معايا مشن. خلاص انا اللي بنقعمز بحدا الروشن. طيارة معبية رواشن، ما تدهشوناش وانتوا كل شيء تتعاركوا عليه. يما هذا الزوز مش ضروري يسافروا معنا، راه غير بيديروا لنا الدوش. معانا؟ انت اللي مسافر معانا، مش احنا اللي مسافرين معاك. ايه وبطتنا بطت بطتكم. ني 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 ني. ياسر انت وياها، وهيا نوضوا كل واحد يوتي شنطة. الله انا متحمسة. نرفع هذا ولا هذا؟ وعلاش بترفعي قفطان حفلة أصلا؟ تندري احتياط. يا ودي ارفعي توت وبدلة كاجول وبس، خلاص الباقي كله بتقعدي بالعباية أصلا. نرفع مكياج زعما. زايد احنا ما نعرفوا حد غادي. نرفع استشوار ولا استرا بهي. زايد انتي متحجبة، من بيشوف شعرك؟ به نرفع مشخشخات نتسلوا بها. مش لازم، معبي غادي. مش لازم منها السفرة مرة واحدة على الحال هذا. حطيت الزميتها حاجة. حطيت فاز ويه. فازو ما يسدش حاجة، زيدي. احنا ماشيين اسبوع يسد. باهي شهر اخضر راك تنسيه. فكرتني في البراد. قمر يا قمر جيبي البراد الاصفر من دار الخزين. شو ما زال تاني. ارفعي تمر. حطيت تمر حطيت. ايه جيب لنا شربة مع الناش، وجيب حكاك فول سهل تطيبهم، هذوكم اللي يكونوا بالخلطة. اسمعي حاجة، اللي ناقص كله اكتبهولي في ورقة نطلع نجيبه من توا. ما فيش هلبة حاجات ناقصة، كلها عنا المكرونة والزيت والطماطم والطن والحليب والجبنة كله فيه، نبو بس شربة وفول. الدحي ما فيش ليه مكان ناخدوه حتى من غادي. والحم والخضرة؟ شنو ما فيش غادي الحم وخضرة؟ مرات ما تحصليش حاجة قنينة زي اللي هنا، نقعدوا بلا الحم. ايه لا جيب جيب. شنو هذا يومك كله راحلين انت؟ وش رفعنا احنا؟ هم شوية حاجات أساسية. تي هلبة وزن زايد تدفعوا عليه راه. شن ما ناكلوش؟ شنو ما فيش ماكلة غادي؟ لا ماكلتنا الليبية ما فيش غادي. انتم مسافرين جربوا حاجة جديدة، ماكلتنا سيورة مروحين بناكلوها. مرات ما تعجبناش ولادي، شنو نديروا بعدين؟ دبروا روسكم، انا ما تحسبونيش. هيا وينكم؟ وقت علينا الطيارة بتفوتنا. يما طيارتنا في الليل، علاش نمشي المطار من الفجر؟ بوكم قال نمشوا بكري باش نحصلوا مكان بكري. مكاننا محجوز يما، امال علاش شرين تدك؟ قول الكلام هذا لبوك وهيا وتي روحك. واتي نطلع طول. وين شنطتك؟ شنو الشكارة هذه؟ شنطة شنو؟ هذه سادة، هما يومين ومروحين. أسبوع. ما فيش فرق. السلام عليكم، صباح الخير. هذا شنو كله؟ شنو شن فيه؟ كولا شارها جايبة حوشها كله؟ لا جايبة المهم يا أخي، في حاجات فتهم على خاطر مش معطلين. مالك تشوفي شكارة سليطة تنخلعي تقول مهاجر. شكارة؟ هذه متجوزناها، شن جابها؟ هيا مش وقت هذا، الطيارة بتفوتنا. سليطة تعرك بشناطي في السيارة. اي اي. ما تنسوش دعاء السفر. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. مش فاضيتها تخربش لي مناديلي بضوافرها وشعرها. شنو شورك تكلم فيا قدام الباب؟ ثواني يا راجل، ليك وحشة ما عاد شفناك. شباك شباك سوسو بين يديه. بطاطا واقفة لين داب. زيدي يا دهتي زيدي. نجم اخر اخبار بنتهم وامشي عرس. الضيافة بعيد مجهودك. حاصل فيكم.